فيتبعه عيسى عليه السلام، فيظل من دمشق إذن يكون المسجد في دمشق إلى بيت المقدس. جميل. هذا أرض الشام هذه، إذن هي مسرح العمليات آنذاك. نعم. فيظل بحث سيدنا عيسى وتتبعه للدجال حتى يصل إلى مدينة اللد في فلسطين. يختفي أثر خلفه، يختفي أثر، وهو مسرع كالريح المرسلة الدجال وسيدنا عيسى بنفسه، يعني إلى أن يلحقه لن يلحقه إلا هناك في اللد. وهناك على باب اللد يلتفت أولا في المرحلة دي الدجال بيختنق نفسه من رائحة المسيح. لا إله إلا الله. رائحة سيدنا عيسى كان بالضبط كده، لأنه شر. فيأتي على باب اللد فينماث كما ينماث الملح في الماء، يذوب تماما، يذوب ذوبان كأنه ما كان يتحلل من رائحة سيدنا عيسى والقوة والعضلات والقول الرسول لن يستطيع أحد منكم يعني. وهذا دليل على إيه؟ أن أنت لما تلاقي فرعون بقوته ده، أنا هقتل ذكور بني إسرائيل، وربنا يعمل إيه؟ يضع غلالة حب حول قلب آسيا امرأة فرعون تحجب موسى من سيف فرعون أن يقتل، كما قال الشاعر في قصره سبحان، زي ما قال إيه، يطعن السيف بوردة. صح. هو سبحان الله العظيم ما يملك شيء إلا أنه محبة في قلب آسيا تمنع القتل. فانظر إلى الرائحة الزكية، رائحة الإيمان الزكية. فأنا أهيب بالمشاهدين والمشاهدات أن يكثروا من الذكر، يكثروا من الصلاة، يكثروا من محبة العلماء، يكثروا من التجمع حول الخير، صناعة الخير. لماذا؟ لأن دي تعطي الإنسان قوة ويقين وعقيدة، تخليه مستشرف للخير. لما يجيله آية يفهم معناها، لما يقعد في درس علم يبقى سعيد. بارك الله فيكم وزادك الله تواضعا وعلما على علم. ينماث كما يذوب، يعني يذوب كما يذوب، دون ما قتل، دون ما سيوف، دون ما عراك، دون ما مشاهدة. سيدنا عيسى يعني ضد قضية القتل. طبيعة شخصيته، انت لما تقترب من الانبياء احيانا الواحد يتدبر كده ويقرأ القرآن عن الانبياء، يجد واحد رد فعله عجيب. يعني انت عايز تقعد جنب سيدنا عيسى وتتحسس عليه. يا الله لتواضعه، يعني حاسس كده تقعد وتنظر في وجهه. نعم. عايز سيدنا موسى اول ما تجده تقف منتبها، يعني وقف باحترام. عندما ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد تجد يعني شعور ما بين المحبة والمهابة، وأنك زي سيدنا أبو بكر يقول إيه؟ يقول أحب الجلوس بين يديك وإنفاق مالي عليك ثم النظر إليك. ينظر إليك يا بس اللهم صل وسلم. يحب ينفق ماله وينظر إليه، فدي متعة أخرى. نعم. فأكيد سيدنا عيسى ده مش رائحة زكية وبس، الله اللي خلى المؤمن بطبيعته كلامه زكي زي النحلة، إن أكل طيبا، وإن أطعم طيبا، وإن وقف على عود لم يخدش ولم يكسر. فما بالك بروح الله عيسى؟ ده صناعة خاصة. صح. وهو له ملكات معينة، وهو حلو. ما في رسول إلا وهو جميل الطلعة. جميل. كل الرسل يعني جمال الطلعة هذه، لأن كل الملأ ليه يتغاظوا؟ يعني عنده رسالة وعنده وحي، وكمان يعني خلقة ما في نبي مثلا تجده معيب الخلقة. سبحان الله. سبحان الله. مثلا يلحق به عند اللد فينماث كما ينماث. هنا يتنفس المؤمنون الصعداء. وأنصار الدجال أين يذهبوا؟ يقتل. بشوف ما يجد. اسمع بقى، ما يجد ريح عيسى كافر إلا زهقت روحه. الله أكبر. حتى الكفار أصلا أتباع كل كافر بالرائحة. تبارك الله ما شاء الله. سبحان الله. لا يحتاجون إلى سيوف وإلى عراكات ولا. يا عم نحتاج إلى رائحة. شوف محمد ابني، إن لله يدا تعمل في الخفاء فدعها تعمل ولا تتعجلها. لا إله إلا الله. اتركها، خذ هذه. كيف نحلي أنفسنا بهذه الرائحة الزكية؟ أولا لابد أن يكون عندنا يقين أن احنا مسؤولين عن رفع أو حمل هم. أنا أريدك أن تنظر إلى الكاميرا، يعني بهاتين العينين وفيهما دموع أكرمكم الله وتلك الخشية. بارك الله فيك فضيلة الشيخ. يعني بعد سيدنا عيسى ما يقتل المسيح ويهلك كل كافر يشم رائحته،
مفيش افتراء، مفيش دولة ظالمة تظلم دولة، مفيش احتلالات، مفيش ظلم حاكم لمحكومين، مفيش ظلم حاكم لشعب، مفيش ظلم جار لجاره، مفيش تعنت زوجة مع زوجها، مفيش إيذاء زوج لزوجته. خلاص الأمانة يعود حقيقة الإنسان كإنسان. الإنسان كبني آدم عبد لله، كلنا نستوي في أننا عبيد لله. كل الموجود خلاص بقى مؤمنون بقى، خلاص دي درجة الإيمان، دي في حالة من الإيمان. فشوف انظر إلى الأمانة. وينزل عيسى فيقتله فيتمتعون 40 سنة. العالم سيدنا عيسى سيقضي على الدجال في أول نزوله، لا أول ما ينزل تمام. يعني إذن يحكم 40 سنة أو 40 سنة, 40 سنة يعني ينتشر الأمن في الأرض. نعم تمام. قال لك شوف يا سيدي، فيقول الرجل لغنمه ولدوابه اذهبوا فرعوا. سبحان الله، تطلع الله ما فيش حد هي. سبحان الله. ولأن الغنم وهي ماشية لا تمر على حقل فلان أو فلان لتأكل منه، حتى الأمن صار عند الحيوانات. لا اله الا الله. بنفس الحديث. لا اله الا الله. دقيق في الدار الاخير، يعني بتحسس فيما انقل للناس، لان هذه امانه. صحيح. بارك الله فيكم. وتمر الماشيه بين الزرع لا تاكل منه سنبله. الرسول بيحدد. لا اله الا الله. والحيات والعقارب لا تؤذي احدا، والسبع على ابواب الدور لا يؤذي احدا. الله اكبر. وياخذ الرجل الحد من القمح، يعني الحفنة مثلا، حفنة قمح، فيبذره بلا حرث فيجيء منه 700 مد. يا الله، خير وفير وبركة. يقال في زمن عمر بن عبد العزيز أو بعد عمر بن عبد العزيز أن وجدوا في بيت المال كيس في حبات قمح زي نواة البلح. حبات قمح؟ حبة قمح. فبكى الولي الامر، بكى ولا اذكر اسمه يعني، وقال هذا قمح كان يستخرج زمن العدل. سبحان الله. البركه تحط يا ابني على اول البركه دي منين؟ لا اله الا الله. بالميزان المدفوعات لا تاتي من عباده العبد لربه. لا حول ولا قوه الا بالله. حتى فيمكثون هكذا 40 سنة، يعني بهذا الأمن والأمان 40. قبل مدة 40 تظهر المصيبة الكبيرة وهي يأجوج ومأجوج على حياة سيدنا عيسى. طبعا يعني هو سيرى. هو ده ما هو جاي من ضمن أهداف، من ضمن يعني ما بإرادة الله عز وجل لوجود المسيح، أنه هياخد بقية المؤمنين كما قلنا الباقين بقى. ولما يبعث يأجوج ومأجوج، لما يبعثوا ايه اللي يحصل؟ يملأوا يقتلوا الناس، يعيثوا الارض فسادا. المؤمنين بقى يقتلوا، ما هو جاي في الطريق يقتل بقى. تمام. فيظل يعني احنا اتفقنا بعد اذن فضيلتكم علمتنا الان الكفار لم يبقى الا المؤمنين. ياتي ياجوج وماجوج للفتك وقتل وتخريب الدور، وزي بالضبط التتار بعد هذا العدل وهذا حرام. تمام. فيبدا سيدنا عيسى يوحي الله اليه مدى من الوسيله بين السماء والارض. لابد من وحي. سيدنا جبريل. فالله عز وجل يامر سيدنا عيسى ان حرج بعبادي جانب الطور. فحرز خذهم وحرزهم، يعني احفظهم. خذهم هناك عند الاماكن اللي حدثت فيها طور سيناء. طور سيناء التي كلم الله فيها في مصر. كليمه. نعم صحراء سيناء في مصر. طيب. نعم. قبل ان ندخل مع ياجوج وماجوج. نعم. سؤال ربما يكون ساذجا يعني. لا تتردد في ساذج في الموضوع. وقت سيدنا عيسى ستكون هنالك دول وحكام ورؤساء وحكومات والله لا ادري يا بني، هل خربت الدنيا ام هل انحصرت الدنيا هكذا أم الله اعلم. يبدو ان الامر فوق وصف الواصف. لا اله الا انا ما وصلت يعني، وانا عدني قريب الى تحقيق في هذا الامر، لكن انا وقف عندما يعني كاني اسمعه من رسول الله فقط. هذا ما انقله، لكن لا ادري. نعم. الأسئلة ربما بالفعل ليست لا إجابات، لكن يعني الله يعني كيف الله. تكون الدنيا وقتها. نعم يا سيدي. بعد 40 سنة أو قبل 40 سنة. أيوة. يخرج يأجوج ومأجوج. تمام. وهم من كل حدب ينسلون. يعني ربما تكون هذه الحرب العالمية الثالثة مثلا. الله أعلم يعني. سبحان الله يجوز هذا ويجوز. سبحان الله العظيم يجوز. طب يأجوج ومأجوج، هل تسمح لنا ببعض الأسئلة؟ تفضل يا ابني. من قبيل الابن لأبيه. نعم. هم اثنان فقط أم أقوام؟ لا أقوام. كأنهما قبيلتان. أو أخوات؟
لا مش شرط. شوف أما يأجوج من أين الاسم؟ نعم. كلمة العرب يقولوا أجج النار أو أجج النار، يعني أشعلها وأضرمها. نعم. تمام. كلمة الآج يعني السريع العدو، سريع العدو. صحيح. تمام. حركة سريعة. نعم. تمام. نعم. طيب الأجاج شديد الملح. هذا ما شاء الله. انا كده ولذلك انا مبسوط ان حد معاه بتاع لغه يسعفك. تمام. شديد. تمام. طيب نعم. مأجوج اذا ماج الماء واضطرب قيل هذا ماء ممجوج. صحيح. شوف ومنها مج، بحركه لفظ ما في تمام. نعم. في رجه رجا ثم مجه مجا، هكذا نعلم الناس الوضوء. نعم. نعم. شوف نار مؤججه معنى الكلمه. يعني نعم. بعدين سرعه العدو. نعم. تمام. وبعدين الماء شديد الملوحه. وبعدين التموج والاضطراب. ومأجوج يعني مرفوض، مجه انت تلفظه. نعم. كل هذه المعاني مأجوج يأجوج ومأجوج كلها صفات سيئة وغريبة ولا صفة طيبة. سبحان الله. ولا صفة طيبة.